الفكرة جت إن أنا كنت برسم في شقة في التجمع الخامس. برسم لاندسكيب، يعني اللاندسكيب اللي هو الكوميرشال. وأنا بعمل ده من تقريبا من ساعة ما كنت بدرس في الكلية. فلاحظت إن هو فكرة اللاندسكيب الكوميرشال ده هو بيمثل الجمال أو الفن عند الناس عموما، يعني كل الطبقات، سواء الناس الفقيرة أو الأغنياء، حتى باختلاف مستواهم الثقافي. يعني الفكرة إن اللاندسكيب ده أصلا هو لاندسكيب أوروبي، يعني ملوش علاقة بينا إحنا كمصريين. فكنت بفكر في العلاقة ما بين يعني ثقافيا علاقتنا إحنا باللاندسكيب ده إيه. يعني غير إن مع الوقت فكرة اللاندسكيب ده بدأ يبقى مشوه. يعني لو نزلنا العتبة أو كده هتلاقي اللاندسكيب ده يعني هتلاقيهم حاطين مدخلين شجر أوروبي مع نخل، مع مركب مثلا بشراع. فهم مدخلين حاجات مصرية مع حاجات أوروبية، فهو في الآخر بيطلع حاجة فيها حالة غموض كده. في لوحات عصر النهضة مثلا دايما اللاندسكيب جزء، يعني هو المكان اللي بيحصل فيه حدث ما في لوحات عصر النهضة، او دايما هو الخلفية. لو في بورتريه بيبقى هو الخلفية بتاعة البورتريه ده. بدأت اشتغل على فكرة الغموض دي. بدأت احاول ابني مشاهد فيها حالة درامية وفيها غموض شوية بتحصل جوه اللاندسكيب. في حاجات انا باخد مشاهد من افلام، مثلا افلام سينما، وبحاول اركبها جوه اللاندسكيب، يعني اخلي المشهد بيحصل جوه اللاندسكيب. بعد كده بدأت احاول اعمل الشخصيات، الكاركترات اللي هي المشوهة، زي اللوحة دي او دي مثلا. هو نفس الشخص بس بحاول اشوهه او اعمل كاركتر في حالة غموض او في تشويش شوية. انعكست في التسجيل حالات التنمر بين اعضاء معروفين في العصابات الشن، وقد راجع مساعد. وفي مجموعة كان ليها علاقة بحاجات شخصية، يعني بأحلام أو حوادث حصلت معايا. في لوحة اتعرضت لوحدها في مدرار، كان مشروع ما تروحش بإيدك فاضية. وفي 10 تانيين كانوا جزء من مشروع مع برولفيتشي. كان مشروع اسمه تقاطعات، ومحمد عبد الكريم كتب قصة على ال10 لوحات دي. شغلي على الميديا هو مكمل، يعني هي دي المصدر اللي انا بشتغل منه طول الوقت. يعني الميديا سواء كأفلام او اخبار او صور. وهرب على أثينا في العاصمة نفسها، وفي العاصمة نفسها رجب. اللاندسكيب كانت هي الفكرة الأساسية اللي أنا بشتغل عليها، يعني هي تقريبا بديل لفكرة النص. في الكركدان أنا كنت ببتدي من النص، كان في النص هو الموضوع الأساسي اللي بشتغل عليه، أو اللي بنيت عليه المشروع نفسه. وكنت بدمج ما بين النص ده والميديا، الصور أو المشاهد اللي أنا باخدها من الميديا. في المشروع ده الثابت هو اللاندسكيب. انا ببني لاندسكيب الاول، وبعدين ابتدي افكر في ايه اللي هعمله جوه اللاندسكيب، ايه اللي هيحصل جوه اللاندسكيب ده. واللي بحاول اعمله جوه اللاندسكيب كله جاي من الميديا. دي حياتي عموما، اللي هو طول اليوم انا قاعد بتفرج على اليوتيوب
او فاتح فيسبوك او كده. بتابع اخبار، بتفرج على فيديوهات. You live beside McKenna. Ah, nice. I've been there a few times.